فلاون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم وردة كالعادة. اليوم راني جيتكم بفيديو جديدة بعد غياب طويل طويل طويل، mais جيتكم بفيديو ان شاء الله تعجبكم. اليوم رايحة نهضر لكم على la brosse soufflante تاع انزو. La brosse هذه اللي راح تستغناو من بعدها على السيشوار، تتهناو من ال séchoir و la brosse هذه فيها كل شيء. Bon، باش تتاكدوا باللي la brosse تاعكم originale، هنايا في ال code-barres تلقاو numéro 6، وهنايا في الكتبة هذيك تلقاو هاد ال R، هنايا تلقاوها لداخل في la brosse وتلقاوها في la boîte، وتلقاو les trois sites تاعهم، les trois pages تاعهم مكتوبين في la boîte، والكتبه تلقاوها imprimée 3D، ماشي الكتبة شغل ما تلقاوهاش ميته مع la boîte. ونروحو directement نشوفو la brosse تاعنا كيفاه جاية من الداخل. داخل في la boîte رايح تلقاو هاد الورقات هادو داخل، هادي تاع المنتجات كاع تاع انزو اللي يخدموهم، وتلقاو تاني هاد البطاقة تاع la garantie، وتلقاو البطاقة تاع الارشادات، يعني طريقة الاستعمال. هي la brosse تاعنا. اذا كما قلت لكم la brosse هذه كيما la brosse تاع السيشوار، تجي هي une brosse soufflante، تجي fixée ما تدورش، يعني ما تخبلش الشعر، انت اللي تتحكمي فيها. و l'original يجو معاها هاد les trois tickets لاصقين في ال fil تاعها، هذا الكابل تاعها يجي طويل بزاف وحاجه مليحة يعني، ويدور مع المشطه. وكي تكملوا فيه هذيك العفسة، فيه scratch هذا باش ما يتخبل لكمش الخيط. هذه هي la brosse تاعنا، جاية هي كبيرة شوية بصح حاجة مليحة باش تحكم لكم quantité كبيرة تاع الشعر. والكابل تاعها هكا يجي يدور، يعني يساعدكم غاية في الخدمة. وكما قلت لكم l'original تلقاو هاد ال R الفوق مكتوبة مع la marque انزو، حاجة شابه و qualité يعني مليحة بزاف. ويجو فيها 3 vitesses ولا 3 volumes. حاجة واحدة اخرى تاني نسيت ما قلتها لكمش، هي made in BRC. هي malgré ماركة طليانيه mais تلقاو made in BRC parce que انزو مادة الرخصة، يعني la Chine عندها الرخصة باش تصنع هاد المشطه عندها، ماشي ما عندها made in China يعني مخدومة في la Chine ولا. اذا كما قلت لكم قبيلة دوك نسيي معاكم les 3 vitesses، mais قبل بغيت نقول لكم بلي كاينه la brosse Revlon، يعني هي الاولى كاع اللي خرجت وحاجه مليحة. Mais comparé بيناتهم لقيت Revlon جاية كبيرة بزاف على هذه، تغبنكم في الخدمة، وهذه يعني مليحة على حسب الحكمة تاع اليد وما تعبكمش في الخدمة، mais à condition الشعر ما يكونش منفخ بزاف، يعني نشفوه شوية هكا بالسربيته وخدموا بها عادي جدا. اذا هذه هي، هادو هما les 3 vitesses تاعها. سمحوا لي على الازعاج تاع الصوت. يعني الصوت تاعها هنا برك راه يبان زعما قوي، mais en vérité خفيف على السيشوار. وهذه هي la brosse تاع انزو، حاجة شابه بزاف، ننصحكم انكم تشروها، ما تندموش، ما راحش تندموا عليها. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.